بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، رسول السلام وماء الغمام وبدر الظلام وخير الأنام. أحبك ربك فصلى عليك يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله عز وجل كما جمعنا في بيته وعلى طاعته أن يجمعنا في دار كرامته، إنه جواد كريم. من أعظم المسائل التي اعتنت بها الشريعة، وهي تحقق مصالح العباد وتدخل عليهم السعادة وتحفظ حقوقهم، تعزيز قضية الأخلاق. وجانب الأخلاق أطبقت عليه جميع الشرائع السماوية. كل الشرائع السماوية دعت إلى مكارم الأخلاق وعززتها وأثنت عليها وبينت أنها سبب في سعادة المجتمعات. تصور المجتمع إذا ساد فيه العدل والرحمة واللطف والاعتذار والتسامح والإحسان والكرم والعفة وما شابه من الأخلاق، كم يكون فيه من الخير. وتخيل لو سلبت هذه المعاني من المجتمع فأصبح لا يحمل أي قيمة كريمة، كيف يعيش؟ لذلك في آخر الزمان يوم تقوم الساعة تقوم على شرار الخلق، وكان معيارهم الأكبر ذهاب الأخلاق، حتى إنهم يغشون الفواحش في الطرقات، لأن الأخلاق قد انعدمت. والأنبياء عليهم الصلاة والسلام كان زينتهم الخلق الكريم الحسن، والنبي صلى الله عليه وسلم كان إماما عظيما في جانب الأخلاق، حتى قال الله فيه: وإنك لعلى خلق عظيم، أي سموت وعلوت على الخلق كما يركب الفارس على جواده فيطير به حيث شاء. فكان يطير بالكرم حيث شاء، وبالرحمة حيث شاء، وبالعدل حيث شاء، وبالإنسانية حيث شاء صلى الله عليه وسلم، وربى عليها الأمة. بل ربى الله الخلق في تعاملهم حتى مع الحيوان، تكون مكارم الأخلاق حتى مع الحيوان. وربى المسلمين على أنهم يتعاملون بالأخلاق حتى مع الكافرين، حتى قال الله تعالى: وقولوا للناس حسنا. حسنا، كلمة الناس كلمة عامة يدخل فيها المسلم والكافر. حتى التعامل مع الكفار ما لم يكن الكافر حربي، فالحربي يحذر منه لأنه عدو، لكن الكافر المسالم تأخذ وتعطي معه وتكرمه وتحسن إليه، وهذا حبب إليها الإسلام. لذلك يقول ابن عباس: لو أحسن إلي يهودي لأحسنت إليه. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن مكارم الأخلاق هي من أعظم ما تثقل به الموازين. تقوى الله وحسن الخلق هذه أعظم ما تثقل به الموازين. بل صح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: وإن الرجل لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. هل في أحد يستطيع يصوم الدهر كله أو يقوم الدهر كله؟ ما أحد يستطيع، صعب. بشوية أخلاق تصل لهذه الدرجة، درجة الصائم الذي لا يفطر والقائم الذي لا يفطر. ابتسامة، بشاشة، لطف، تواضع، تفقد أحوال إخوانك، تسلم عليهم، تسأل عنهم، تزورهم، تشاركهم في الأفراح، تشاركهم في الأتراح، تكون إيجابي دائما، مشرق، سمح، كريم،
متواضع، كل هذه الأشياء الطيبة ترفعك عند الله. لا تكون نمام، ولا تكون صاحب ريب، ولا مشتت للجماعات، ولا مفرق للأخوان، ولا صاحب غيبة وصاحب نميمة حساد. تتخلى من هذه الصفات القبيحة وتحل مكانها الصفات الحميدة، وحين ذلك يرفعك الله أعلى المقامات. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما ذكر المنازل العالية في الجنة أصحاب الفردوس ذكر أنهم أصحاب الأخلاق. قال: وبيت في أعلى الجنة لمن حسن خلق. بيت فين؟ في أعلى الجنة، يعني في الفردوس، في أعلى المنازل. أصحاب مكارم الأخلاق ينالون الدرجات العلى في الجنة. أصحاب مكارم الأخلاق مع الأنبياء والمرسلين في الفردوس الأعلى من الجنة. بل اسمع ماذا يقول صلى الله عليه وسلم. قال: إن في الجنة غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. فقام رجل فقال: لمن هي يا رسول الله؟ من يفوز بهذه؟ هذه الغرف العالية. أنت إذا سمعت ترى لفظة الغرفة في الكتاب أو في السنة فهي أعلى المنازل في الفردوس. لذلك لما ذكر الله أصحاب الأخلاق وأصحاب الدين القويم عباد الرحمن قال: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. قال: لمن هي يا رسول الله؟ قال: هي لمن أطاب الكلام. أول شيء مكارم الأخلاق، هي لمن أطاب الكلام، يعبر عن مكارم الأخلاق باللسان، لأن أساس مكارم الأخلاق هو في اللسان. إذا كان الإنسان لسانه هين لين لا يسمع منه إلا أحسن الكلام، ويترفع عن سفاسف الألفاظ، ويترفع عن السباب وعن الشتام وعن اللعائن وعن دس التهم للناس، فيكون هذا عنوان مكارم الأخلاق. ثم تأتي الأشياء الأخرى من بعد. قال: هي لمن أطاب الكلام. بل لما ذكر الله أصحاب الجنان التي تجري من تحتها الأنهار قال: وهدوا إلى الطيب من القول. قال: إذا رأيت الإنسان طيب في ملفظه ويختار أسمن الكلام وأحسن الكلام فاعرف أن الله وفقه، وأن الله اختاره، وأن الله اجتباه، وأنه من أصحاب المنازل العالية في الجنة. هذا تجد الناس، وأنت تلاحظ تجد بعض الناس ما شاء الله تجد كل كلام خير، حتى يقابل الناس: غفر الله لك، رضي الله عنك، أصلحك الله، أصلح بالك، هداك، سددك، أعانك، وفقك، كل كلام جميل. وتجد بعض الناس كل كلامه فض قذر والعياذ بالله، سباب، شتام، لعان، حتى يلعن والديه والعياذ بالله، ويلعن الناس، ويتكلم بأقذع الكلام وأوسخ الكلام، حتى إذا حي صاحبه: وينك يا ملعون، وينك يا خبيث، ما يقول له الكلام الطيب، لأنه محروم من الكلام الطيب. هذا يدل على أن عنده رداعة في الأخلاق، حتى يقابل أحسن أصدقائه بالسب والشتم ويحييهم بالملاعنة. هذا يدل والعياذ بالله أن عنده سفاسف في خلقه. فنحن يا جماعة نحن نحتاج اليوم مكارم الأخلاق، نحتاج إلى الصبر، ونحتاج إلى اللين، ونحتاج إلى الرحمة، ونحتاج إلى حسن الظن بالناس، نحتاج إلى هذه المكارم، خصوصا في زمن اليوم، زمن الناس انفعالات كثيرة، والزمن هذا المتسارع، وتجد مشاكل تجد بين الناس تصل إلى اعتداءات، تصل إلى قتل، لأن مكارم الأخلاق اهتزت. أين الصبر؟ أين الحلم؟ أين التأني؟ أين التروي؟ أين التثبت؟ اليوم كثير من المشاكل تقع بين الناس حتى بين القرابات، لأن ما في تثبت، ما في تروي، ما في حسن ظن، فتقع هذه المشكلات. يعني بعض الناس في الطريق يقتل بعضهم بعضا، ذهبت الأخلاق، ما عاد في صبر، ما في حلم، ويدعس بالسيارة، يعتدي عليه كذا، يميل عليه، قد يقتل أسرة كاملة لأنه ضايقه في الطريق ولا ضرب عليه المنبه. إذن هذه يدل على اهتزاز مكارم الأخلاق. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر في آخر الزمن تذهب الأخلاق، فتطيش عقول الناس، فيكون في خفة الطير وفي أحلام السباع، ما في عقول. وأحلام السباع، إيش أحلام السباع؟ أنا بس تبطش، ما يتفهم، ما يتروى، ما يجعل مساحة للحوار، مساحة للنقاش، مساحة للإصلاح،
ولا يتعجل في تصدير الأحكام. هذا الإسلام الذي ربانا على هذه المكارم، على هذه الأخلاق. نحتاج اليوم نربي عليها الشباب، نحتاج نربي عليها النساء، نربي عليها الأطفال، خصوصا مع الزمن هذا المتسارع الذي هو وسائل التواصل الاجتماعي. تقدر تثبت كل شيء، تصور، تثبت، تسجل. وبعض الناس يوقع فتنة من الناس لأنهم إنسان متسرع، إنسان مندفع، إنسان يحب الفتن. شوف فلان يسوي كذا ويصور ويسجل ويروح يبث المشاكل في الناس، في المجتمع، في الأسر، يشتت بينهم، يجي قتل بينهم، يجي قطيعة، بسبب أنه إنسان اهتزت عنده معايير الأخلاق التي دعا إليها الإسلام. فنحن ندعو الناس اليوم إلى التثبت، ندعو الناس إلى التريث. لا تنشر إلا فضيلة، حارب كل رذيلة في أخلاقك، لا تتعجل في نشر الشر، لا تصوره، لا تنشره، لا تسجله. هذا محرم شرعا ومحذور نظاما، ويولد الفتن بين الناس. فيا أخوان، ما أحوجنا إلى مكارم الأخلاق وأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. كيف كان عفوه، كيف كان صفحه، كيف كان تجاوزه صلى الله عليه وسلم، وكيف ربى عليه تلك. كيف تكون إنسان متغاضي، لا تكون إنسان دقيق الملاحظة، كثير التحسس، كثير التجسس. هذه اللي تولد المشاكل بين الناس. الإنسان يترفع عن هذه الأمور ويتغاضى ويتغافل. 19 العافية في التغاضي، بل قال الإمام أحمد: كل العافية في التغاضي. إذا الإنسان يتغاضى ولا يسوي إنه فهيم، وإنه يعلم أكثر من الناس، وإنه يعلم خبايا الأمور ويتقصى الأمور ليظهر الشر أو يظهر النوايا السيئة. إذا كان إنسان يترفع عن هذا، يكون إنسان مبارك، يكون إنسان مسدد، يكون إنسان موفق، يكون إنسان مصلح في الأمة التي يعيش فيها. وإذا كان بعكس ذلك، تجد الشر وراءه، محل ما يروح الشر معه، وينشر فيه الناس الرذيلة، وينشر فيهم الخلاف والفرقة والبغضاء والحسد والضغينة والعياذ بالله. أسأل الله بأسماء الحسنى والصفات العلى أن يهدينا لأحسن الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لأحسنها إلا هو. اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احينا مسلمين وأمتنا مؤمنين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.